صباح النور، صباح الخير، كراكم البنات؟ انا في نعمه والحمد لله يا ربي. اللي مازال ما اشتركت في القناة نقول لك اشتركي وفعلي الجرس وباش تنضمي للعائلة تاعنا، هكا باش تقعدي دائما تشوفي les routines تاعنا. شوفوا الشيرات، نض صباح كل طاقة ايجابية. صراحة الشيرات راني شوية عيانه، راني شوية مريضه، ولكن الحمد لله. تعرفوا باللي المراة ولا الام تمرضي وانتيا واقفة، تمرضي وانتيا شاقيه. الحمد لله، اللهم اديمها نعمه، والله يحفظ لنا وليداتنا، والله يسترهم يا ربي امين. شوفوا هذاك الجو تاع الشتوي، هذاك الجو الرائع يا البنات، ولا اروع، مكانش خير من هكا مكانش. شوفوا الصيف ما فيهش la routine، الصيف فيه التحواس، فيه يعني بصح صراحة ما فيهش هذاك الجو الدافئ تاع الدار، كيما الشتا. الشتا برا هذاك البرد، تدخلي للدار وحده تدفى، نحكي لكمش. المهم كما كنتو تشوفوا نض الصباح تفقدت هذاك الورد تاعي كاش ما يخصه الماء ولا هكا، ما نسهاوش عليه. يعني وحده اللي عندها الورود في الدار ما تسهاش عليهم، ما تغيسيش عليهم هكا باش يقعدوا لك دائما، يعني مفتحين وشابين. ايا نض صباح تقهويت انا وبنياتي كيما كنتو تشوفوا، كنت درت لهم هذيك الموسكوتشو يا هذيك تعرفوا جات فيها واحد البنه، مع طلعت البيض في ال pétrin شيرات جات خفيفة ريشه، زينتها هكا يعني غير بال confiture هذاك تاع المشماش ودرت لها اللوز effilé من الفوق. تقهوي فيهم. شوفوا الشيرات، شوفوا بغات تكب، شوفوا واش دارت، ردت الحالة طابله عمرتها. هذه هي القهوة مع ولادك الصباح دائما كيما هكا، يعني الام دائما تكون كيما هكا، يعني باش تجي تقهوي ولادك وتسقديهم وتمشطي لهم وكاع، لازم تنوضي بكري باش يكفيك الوقت وباش تتقهووا في خاطركم. صراحة ما كانش احلى من اللمة تاع العائلة، والله العلي العظيم. غير هكا كي تكوني مع وليداتك مجمعة ويعني تقهويتي وياهم، تقهوي انتي والزوجة تاعك، تهضروا ديك القهوة تاع الصباح، يعني فيها واحد المنفعة تكملي نهارك بكلك طاقة وايجابية. كما كنتو تشوفوا هنايا انا درت هنا كريم، هيا ندير حليب وندير له نيسكافي، وبنياتي كي الاخرى عطيتها موسكوتشو كلاس، والاخرى نعطيها هذا كوبو بوكس هذا تاكل تتقهوى به جنان، تبغي تتقهوى به حتى تسنيم تبغيه، بصح كل خطره وكيفاه، الجود بالموجود، كل خطره وش ناكلو. انا غير كيما هكا شيرات نبغي غير morceau هكا تاع موسكوتشو ندير له شوية confiture من الفوق ونتقهوى به، والله لا علامة خير من ال pâtisserie خير. شوفوا انا ما نبغيش ناكل بزاف الصوالح الصباح، يعني غير اللي تجي في خاطري هكا اللي تغويني قليل وين ناكل. كان جاب لي تاني كان الصباح بكري، حنا كنا عادي راقدين، مشى كي مشى قلت له كان خاصني دجاج كاع في الليل، اي بكر الصباح لقاهم محلولين، جاب لي دجاجه. كما كنتو تشوفوا الدجاجة هو برك يقطعها له ال boucher، يقطعها له كيما هكا، انا غير نغسلها الشيرات. شوفوا نغسلها، نبغي نغسلها بالليم ونغسلها بالسكين جبير وكيما هذا مكان، ولا اللي ما عندهش الليم يعني تغسليها بالخل، الخل في بلاصة الليم. ندير لها شوفوا شيرات، ندير لها الملح نخليه في الماء، ندير لها واحد 3 مغارف كبار نتاع الملح، دجاجه complète ندير لها 3 مغارف كبار نتاع الملح، وندير لها الخل، ونخليه يترقد هذيك الرغوه هذيك تاع هذوك الاوساخ كاع هذوك يخرجوا. ولا اللي ما ولا ثاني اللي عندها الليم مليح تحكيه بالليم وسكنجبير، تعرفوا تبقى فيه واحد هذيك الريحة علامة، و même يتنقى لكم روعه. بالنسبة للناس اللي يعيفوا والله الشيرات، خاطر انا تاني انا ما بغيتش الدجاج نغسله غير بالماء، ما نكذبش عليكم نبغي نغسله غاية الغاية. وهنا الشيرات جبت هذاك la carnet تاعي اللي دائما نضل نكتب فيه. شوفوا شيرات، تعرفوا كان خاصني مصروف ونبغي نكتب كيما هكا. شوفي دائما نظمي اموراتك، نظمي وقتك، يعني تعرفي روحك ماشي كل يوم الو جيب، كل يوم الو خاص هذيك، لا. انا اليوم كيما الصوالح تاع ال marché نبغي يجيبهم لي كيما نقولوا في نهار واحد. هنا الشيرات كنت بعد اللي كتبت لها الامورات اللي كانوا خاصيني، مشيت باش ندير الفطور تاعي. بغيت ندير شيرات كراتة تاع الشوفلور. الكراتة تاع الشوفلور تجي بزاف بنينه، يعني تغلي الشوفلور نتاعنا نغليوه هكا بالماء والملح، نديروه يتغلى، كل حبه ديروها قد اختها، ونروحو نخدمو بيشاميل تاعنا. بيشاميل تاعنا كاع نعرفو نخدمو بيشاميل، ندير 2 مغارف فرينه ومغرف نتاع زبدة وخليهم يتقلاو، من بعد نكب الحليب. ايا وندير الملح وفلفله كحلة وندير فرماج كيما بغيتو شيرات، اش فرماج شما بغيتو. انا ما نبغيش نكثر الفرامج بزاف parce que كيما قلت لكم déjà راني قلتها لكم من قبل، ما نبغيش يعني الماكلة تكون فيها بزاف بزاف بزاف، يعني خير الامور اوسطها. برك البيشاميل تاعنا في هاد الوصفة تجي معطره، علاه؟ parce que ما غاديش نديرو العطور في الشيفلور، راه طايب غير بالملح. انا هادي صراحة هاد الوصفة شفتها عند الشيف امير، طيبها صراحة كي جربتها شابه بزاف شيرات. الشيفلور تاعكم يجي فيه بنه مختلفة ويجي بنين بنين بنين، ما نعاود لكمش. شوفوا la béchamel تاعي عطرتها بالكركم، شوية كركم والعقاقر، شوية كركم، ودرت لها فلفله كحلة والملح وشوية سكينجبير وفلفله كحلة. هذه فلفله كحلة déjà راني قلتها لكم، هذه هي. والفرامج نتوما ديروا اي نوعية عندكم. انا كانوا عندي هاد، كان عندي كيري وكان عندي La Vache qui rit، درت منهم شوية شوية. كيما كنتو تشوفوا تحطوا يعني الطبق تاعكم اللي يدخل لل four، parce que يتغاتينا هذيك البيشاميل مع هذيك الشوفلور يتغاتينا في الاخر. ايا تحطي شوية تاع la béchamel من تحت في ال plat، ومن بعد تحطي فوقه هذاك الشوفلور وتقعدي تكبي كي من هكا في هذيك البيشاميل، هذيك la sauce تجي خاطره ما تامنوش، هي تجي بنينه بنينه ما نحكي لكمش. تحطيها فوق هذاك الشوفلور. شوفوا كي من هكا تشربيه هذاك الشوفلور، تشربيه مليح مليح كي يقولوا له ب la crème. وكي تدخليه تبغي ديري له fromage râpé ديري من الفوق، ما تبغيش انا ما كاش عندي، ما كاش متواجد عندي fromage râpé. شوفوا بلا fromage râpé كيفاش تجي، parce que هذيك البيشاميل تعطي هذاك اللون. دخليها ربع ساعة شيرات، ربع ساعة تكون طايبه، parce que هذاك الشوفلور طايب برك هذيك la sauce تختر. شوفوا واحد القوام واحد البنه. انايا ما الزوج تاعي وبنتي ما ياكلوش، كليتها غير انا وبنتي الصغيرة، على بها قليت لهم شوية تاع، كان عندي سردين كنت دايرتها كريسات ومع شوية تاع فريت، قليتها لهم ليهم. وانايا درت غير هاد الكغاتان فطرنا به، طاح في وجه واحد البنه فيه ما نعاود لكمش الشيرات، بنين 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 بزاف بزاف، غير جربوه وما تندموش. وهنا البنات بعد لي حشيه كاع، هنا كاع حشيه، كان هذاك المصروف اللي كتبته له كان كاع جاب لي منه. شوفوا جاب لي زوج زيت، انا كنت كاتبت له غير وحده، هو جاب لي زوج، حساب له بلي قلت له جيب لي زوج زيت، وانا كنت كاتبت له غير وحده زيت، كنت نزيفطهم له كيما هكا شيرات، نكتب له في الورقة ونعطي له يشريهم. هناك الزيت، هنايا تاني رطل اللوبيا ورطل العدس، وتاني jambon، كنت قالت له تاني جيب لي jambon، كان خاصني شي jambon ما عنديش. تاني هنايا ال chou-fleur، déjà كانت الصباح هذيك الكمية اللي كانت عندي الصباح كنت كملتها، وانا نبغيه شيات، احسن اكله عندي، احسن اكله. وهو كيما نقولوا انايا ما نبغيش كيما نقولوا حنا غير كيما نقولوا حنايا كل خطره حاجة، كل خطره حاجة. نبغي يعني نشري كاع صوالحي هادو تاع هكا تاع الخضرة في رحبه. شوفوا تاني كان خاصني بطاطا، كنت حاطه داك ال carnet قدامي ونشطب الحاجة اللي شراها نشطبها. تاني هنايا اومو هذا تاع كيلو ورطل شيرات يقعد لي انا هذا، parce que انا الماشينه تاعي غير نصف اوتوماتيكيه، يعني تشلل وتعصر، بصح كيما نقولوا انايا ماشي راكو déjà كو شايفينها عندي، تعصر لي انا نردها شغل انا نشللهم وهي تعصرهم لي. هنا تاني كان جاب لي فلفله، هيا فلفله تاني شابه راه وقتها الشيرات. تاني طوماطيس هذه تاع الحبة تاني راه وقتها، راهي شابه في هذا الوقت، راهي شابه، ماشي كي تدخل الشتاء غادي شوية يعني تدير تولي قاصحة، تولي تقريبا انا دائما في الشتاء يجيب لي غير من هذيك القاصحه. في هذا الوقت تاني والوقت تاع الصيف هو المليح. الصيف تاني الطوماطيس تعرفوا هذيك الطريه، ديك الطوماطيس تاع la sauce، mais دروك ça y est هذاك الطوماطيس تاع la sauce ça y est راح وقتها. هنا تاني خضرة الشيرات، على بها قلت لكم نظموا وقت ونظموا شغل روحكم، كيفاش تنظمي وقتك وكيفاش تنظمي روحك في كوزينتك هكا ما تنغبنيش. انا البنات الخضرة تاعي كي يجيبها لي كيما هكا نقول له جيب لي رطل كابويا، رطل لفت، وكيلو هكا ولا كيلو رطل تاع كروطه. شندير؟ نقيها كاع كيما هكا شيرات، هذيك الخضرة تاعي complet نقيها، نقشر هذيك الكروطه تاعي، الكابويا، اللفت complet، ونديرهم في ال congélateur، نديرهم في boîte congélation ونحيهم في ال congélateur. كي نبغي ندير عدس نجبد كروطه، كي نسحق الكابويا نبغي ندير حريره ولا la soupe نجبد، نبغي. اللفت انا بزاف نستخدم هاد الصوالح شيرات، يعني نلقاها في ال congélateur ينفعوني بزاف بزاف. وهكا تنظمي اموراتك وتنظمي وقتك وتولي كيما نقولوا حنايا ماشي دائما تبغي ديري كاش حاجة ما تلقيهاش. انا دائما نبغي نستف اموراتي ونحيهم في ال congélateur. ماشي صح شيرات اللي يقول لك الفائدة تاعها تروح في ال congelé، والله ما تروح ما والو، تقعد شابه وشاده روحها. هنا شيرات بعد لي يعني كملت اموراتي ونظمت كوزينتي الحمد لله، مشيت لدارنا شيرات، مشيت نريح شوية. هنايا هذه في دارنا، هذا الروتين تاعنا في دارنا، كنا في رحبه. شوفوا الشيرات كانوا دايرين لنا العشاء، هذا هو العشاء تاعنا اللي تعشيته في دارنا. كنا دايرين لوبيا ماشطو هكا ب la sauce بالدجاج وكاع، وقلينا الفريت والسلطة عادي.